السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحة وبخير، يومكم سعادة وهنا بإذن الله. النهاردة الفيديو بتاعنا مميز جدا، مليان بالأسرار ومليان بالتكات. النهاردة هنعمل البفتيك باللحمة. بفتيك اللحمة يا جماعة، النهاردة هقولك على ايه اللي بيخلي اللحمة ما تكوسش معاكي وتلم من الطاسة وانت بتقليها، وهقولك كمان على ايه اسرار البقسماط اللي نعمل فيه ايه التكه اللي نعملها في البقسماط تخلي طبقه الكريسبي اللي على البفتيك ما تقبش وما تفصلش بينها وبين اللحمه. وهقولك كمان على البهارات المخصوصه بتاعه البفتيك الاصليه. تابعيني في الفيديو ده هتستفيدي جدا. اول سر يا حبايبي هو ان احنا اللحمه زي ما انتم شايفين بنشرطها بالسكينه من الجوانب، من هنا كده بنشرطها داير ما يدور زي ما انتم شايفين. ليه؟ عشان ما تكوسش معانا اثناء القلي. وكمان لما بنلاقي عروق بيضه هنا في النص برضو بنشرحها، بس ما بنوصلش للاخر زي ما انتم شايفين كده. شايفين؟ دي اول سر. طيب السر الثاني ان انا ببهر البقسماط بتاعي ملح وفلفل اسود فقط لا غير، ما بنحطش توابل غير كده. طيب بنحط دقيق؟ لا، لو احنا عايزين الطبقه اللي على البفتيك بتفصل معانا ونلاقيها قابه منها بنحط دقيق. لو احنا عايزين الطبقه ماسكه في البفتيك، حته اللحمه قطعه اللحمه وما بتقبش معانا، يبقى هنحط ايه؟ يبقى مش هنحط دقيق. لو عايزين القطعه اللي فوق اللحمه اللي احنا هنغمسها فيها اللي هي بالبقسماط، عايزينها تبقى قابه ومفصوله من اللحمه، يبقى هنحط دقيق. يبقى ايه اللي بيخلي القطعه السميكه اللي بتبقى على اللحمه بتقب وتفصل من اللحمه؟ هو الدقيق. خلاص كده؟ طيب البيضه بتعمل تقريبا 6 قطع لحم بفتيك. تمام حبايبي؟ عشان نبقى برضو هاجي هنا وهتبل البيضه بالفلفل الاسود وشويه ملح زي ما انتم شايفين، وهنحط لها لا اما لبن لا اما ميه، دي تبع راحتك انت، وهنقلبها ورق. هنا خلاص تبلت البيض بالميه او باللبن زي ما انت تحبي، وتبلت البقسماط زي ما انتم شايفين برضو بالفلفل الاسود وبالملح. وهنا بقى هنبدا نتبل اللحمه نفسها بشويه من الملح وشويه من الفلفل الاسود وبس، فقط لا غير. والتكه الثانيه هي شويه عصير بصل، وابدا اعمل زي مساج ميه البصل مع الفلفل الاسود. انتوا عارفين هي بتعمل ايه، ريحه وطعم. وابدا اتبل، وكده هبدا انزل بقطعه اللحمه في البيض باللبن او بالميه زي ما قلت لحضرتك، وهبدا انزل بيه في البقسماط. والايد التانيه الناشفه هي اللي تستخدم البقسماط. والتكه دي مهمه جدا، ان انا لازم اكبس. شايفين؟ بكبس كده، احط شويه بقسماط واكبس قوي. وهنا يا حبايبي بين كل واحده وواحده هحط شويه بقسماط عشان ما تلزقش في التانيه زي ما انتم شايفين اهوت، عشان لما نيجي نقلي ونيجي ننفضها ما تفقدش من اللي هي خدته نفسها. وبعد ما خلصنا الكميه يا حبايبي زي ما انتم شايفين هنحطه في الفريزر لمده نص ساعه، على الاقل نص ساعه. ليه؟ عشان اضمن ان الكفر اللي انا حطيته ثبت عليها تماما، ومش اما اجي اعرضه للحراره مش هيفرط مني. ويلا بينا. وهنا بقى انا سخنت الحله وسخنت الماده الدهنيه اللي هي زيت او سمنه وتفر انت عايزه تعملي ايه. وهبدا انفض القطعه. لازم انفضها زي ما انتم شايفين كده تماما، لازم تتنفض بعد ما طلعتها من الفريزر. وابدا احط قطعه البفتيك في الحل او الطاسه وتفر انت عايزاه ايه. هنا بقى لازم اقول لك على حاجه. طبعا انتوا شايفين الزيت يا دوب مغطي الاطراف، ده اللي انا عايزاه. مش عايزه الزيت يبقى مغطي القطعه تماما، لا. ليه؟ لان الزيت اوريدي زي ما انتوا شايفين عمال يغلي، فلما يغلي من هنا هياخد الكفر وينزله فين؟ في الزيت تاني، فانا مش عايزه كده. هبدا ارص بعد التنفيض تماما. بعد ما طلعته لازم انفض اهي قطعه زي ما انتوا شايفين يا حبايبي. القطعه مفروده، ما كمشتش ما كوستش، بسبب ان انا شربتها زي ما قلت لكم.
والموضوع تمام اهوت، والكفر زي ما هو. وهنا لازم اقول لك ان احنا بنخلي النار وسط متوسط، ولا عاليه قوي ولا واطيه قوي. لو عاليه قوي هتاخد الكفر دوت وتنزله فين؟ في البتاع، وهتحروق للاطراف ومش هتبقى مستويه من الداخل. طيب لو بطيئه جدا هتشرب زيت وتيجي تاكليها تلاقيها شاربه كميه زيت ومش هتبقى طايقاه. هنبدا نقلب. شايفين اللون؟ شايفين اللون يا حبايبي؟ شايفين اللون؟ ما شاء الله تبارك الله، هو ده اللون اللي انا عايزاه. شايفين؟ وهنبدا نطلع يا حبايبي في طبق التقديم زي ما انتم شايفين اللون روعه. وهنا ابدا ارص ثاني قطعه، وزي ما انتم شايفين يا حبايبي الجواب باين من العنوان. زي ما انتم شايفين امشوا على الخطوات اللي قلت لكم عليها هتاخدوا نتيجه ولا اروع من كده. هيطلع معاكم بوفتيك، وشايفين الطبقه ثابته مفيش رقه قبه ولا فاصله بين قطعه وقطعه، زي ما انا قلت لكم بالظبط في الفيديو. امشوا على الخطوات واكتبوا لي في التعليقات، وما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب. باي.